أسواري، تحتمت من داخلي وتكسرت كل أسواري، تحداني القدر، أخذ مصيري وقراري. أمشي لوحدي تائهة، لا أعرف أين مساري، لا أين غدي ولا أين يمضي نهاري. أصبحت وحيدة وغاب القمر عن مداري، لا أدري لمن أشكي أنا أو أحكي أسراري. فالقدر ليس بيدي بل منك للجبار، فالقدر ليس بيدي بل ملك للجبار. قد خدت قبل أن أخلق في الديار، إنها الحياة بكل ما فيها من فرح ومرار. سنتلون مع الحياة ونبحر في البحار، سنأخذ سفينة الحياة إلى البحر بدون بحار، إلى البحر بدون بحار، إلى البحر بدون بحاري.